مساء الخير على كل متابعي اليوم السابع. مع حضراتكم مصطفى جابر دلوقتي في وسط البلد. بنرصد لحضراتكم اسعار بابا نويل بمناسبه عيد راس السنه. معنا احد البائعين هيشرح لنا اكتر الموسم عامل ايه والاسعار وكده. مساء الخير. تعرف بيك محمد اسامه. اهلا وسهلا يا باشا. قول لنا بقى كده الاسعار عامله ازاي؟ الفرو مثلا الحاجات اللي هي الدبدوب بتاع بابا نويل ده من اول 35 55 65 مثلا. كذا مقاس. يعني الصغير ده 35. يلا 35 55 65 ده اللي بيغني وبينور. ده نورينا كده. واخد بالك؟ هتلاقي في حاجات تانية برضو. يعني من اول 65 بيغني وينور. طب الكبار دول الحاجات دي ايه؟ الكبار دي بقى ب 250 مثلا، وهتلاقي في حاجات ب 350 اللي هو الكبير ده. ده في منه تحت؟ وفي منه تحت وفي منه جنب هنا. بص تعالى بص هنا اهو. ده الكبير ده خالص؟ كام ده؟ 350. 350. طب الحلو اللي بيرز ده بكام؟ 1950. 2000 جنيه 2000 جنيه يعني ماشي. كام بقى الشرطول؟ في حاجات بتنور ب 25 زي كده، وده اللي انت فاهم الحاجات اللي هي بتنور ديت. تعالى كده هنا في ال 22 دي اهو. بص في ورقه عازل بس كده عشان اهو. واخد بالك؟ ده الزرار بتاعه. في حاجات تانيه بضفاير زي كده. ده ب 20. العادي ده من غير اي حاجه ده ب 15. انت فاهم؟ كل حاجه وليها سعرها. ده عشان الارقام اغلى شويه، وده ما في كتير ارقام بس الضفاير. طب والشجر؟ الشجر بقى مقاسات وانواع. شجر انفد، شجر العاديه. في منهم مقفول. تعالى اوريك المقفول. انت فاهم؟ ده اللي هي النوع بتاع الشجر انفيد وشجر عادي. الانفيد مقاسات. انت فاهم؟ 350 مثلا مقاسات بقى. ده 350 495 595. انت فاهم؟ ده شجر عادي. ده 65. ده 295. دي اكبر شويه. طبعا كل ده مستورد برضه. النفخ ده بالموتور بتاعه بكل حاجه. ده ب 395. ده برضه بينور او حاجه؟ لا مش بينور، هو نفخ بس. ده ب 750. يعني ده كده بس. 395. البيت 750. يا اتفضل. هو ده الشجره كام؟ دي 350. 350. طب ايه الفرق ما بين دي وما بين اللي هي الحاجات اللي فيها جرس؟ ما هي دي بقى انواع. دي الفرق. دي الشجر دي ما بتتفردش، ملهاش فروع. دي بتبقى مقفوله زي كده، يعني دي بتبقى زي كده مقفوله. اللي هي انت فاهم؟ دي الحاجات دي اللي كانت بتبقى مقفوله. دي بقى بتتفتح كده ولا بتتفتح؟ بتبقى شكلها كده. بتتفرد. خلينا نوضح بقى للناس. هاتها معلش لو تنفع تشيلها. اهي ما فيها كهرباء. خلاص ماشي. يعني دي كده المفروضة دي هي نفس اللي ايه؟ نفس اللي مقفولة دي. اللي بيشتريها كده بيعلقها كده. طب وبيشتري الزينة بقى؟ الزينة بتاعتها بقى موجودة بقى اشكال كتير. هوريها لك برضو جوه. يعني انت ممكن تديها له جاهزة وممكن هو بقى يجمع زينة معاها. بالظبط بالظبط. ده شجر ديجيتال برضو بينور الإضاءة بتاعته بالكهرباء. كام بقى؟ 325 550 على حسب المقاس برضو. طب شايف يعني في ناس بتقول ان الاسعار غاليه، انت ايه رايك؟ ما هي غاليه عشان حاجات برضه كلها مستورده. يعني انت شايف ان هي فعلا غاليه عن المواسم اللي قبل كده؟ ايوه. كل موسم بتغلى عن اليوم اللي قبليه، فاهم؟ طب الحاجات اللي جوه دي بكام؟ الحاجات اللي جوه انهي؟ زي دبدوبات وكده. تعالى بس عشان لايف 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 طالعين دلوقتي على
بكام بقى؟ قول لي كده بكام. هتلاقي بقى بدول بقى زي بقيت البنطلون الثانيه مثلا. ثانيه واحده كام ده؟ 95 95 125 195 245 اللي فوق خالص. في منه عروسه زي كده، عروسه بابا نويل. في منه عروسه دي حاجات صغيره؟ في حاجات صغيره بس خلصانه يعني، فاهم؟ تمام. في بقى حاجات دي متحركه، كل ده متحرك بيعمل اصوات بقى وكده، فاهم؟ يعني مثلا هتلاقي كده اهو كده. ايه يا احمد شكلي حلو؟ 195. في واحد عامل ماشي. طب والحاجات دي بقى؟ دي بقى البلورات اهي بقى بمقاساتها باشكالها، انت فاهم؟ دي موتور بتنور، دي زمبلك، لازم يبقى ليها زمبلك كده عشان تعمل موسيقى، انت فاهم؟ زي كده. كام بقى؟ 145 195. في الصغيره بتاعتها ب 95 اهي. طب الحاجات اللي دول دي كام؟ 55. هتلاقي في حاجات ب 45 65. ودي بتتحرك الحاجات دي؟ امسكها عشان هتقع. ده بيتحرك؟ هو ده بقى بينور بس مش بيتحرك، ده ب 65. ده بينور بس. فاهم؟ البيوت دي بكام؟ ايه دي؟ دي بابا نويل اهو. قايلين عليه حرامي، بابا نويل حرامي. اهي. ده كام ده بابا نويل الحرامي؟ 195. ده 195. اخره تمام زي الفل. الاكبر منه اللي عامل كده. طب قول لي بقى مثلا انت شايف الموسم عامل ازاي؟ هو الموسم مش وحش، موسم حلو الحمد لله وشغال واحدة واحدة، لكن لسه بقى بيشتغل يعني، فاهم؟ بيبدأ الناس تخش تاخد هدايا، بوكسات، الكلام ده. اللي عايز لبس بابا نويل الأطفال موجود، فاهم؟ ترتيرات زي كده، تراتير زي كده برضو. أنا شايف الإقبال، الناس بتيجي وتشتري. الحمد لله يعني، احنا عشان خاطر برضو بنعمل كذا موسم في السنه، فالناس عارفه ان احنا بنعمل كذا موسم في السنه عشان خاطر الهدايا والكلام ده، فالناس بتيجي الحمد لله، فاهم؟ بتبقى مستنيه الكريسماس نعمله عشان يجوا يشوفوا الحاجه اللي عندنا، انت فاهم؟ تمام. يعني انت شايف ان في فعلا رجل ماشيه على الشغل دلوقتي؟ انت متخيل قبل اللايف ان احنا بنشتغل اخر كام يوم في الشهر؟ لان هو بيبقى يعتبر خلاص بقى اخر السنه جت وكده، فالناس بقى بتشوف الكريسماس اخر حاجه، اخر وضع ليه في اخر السنه، فاهم؟ غير بقى طول شهر 12، يعني احنا اساسا بنفرش اول شهر 12، ما بتبقاش زي كل يوم يعني، كل يوم الحمد لله بتبقى احسن يعني، فاهم؟ يا مسهل يعني لحد يوم ليله راس السنه. بالظبط بالظبط. تمام. انت نورتنا ومتشكرين ليك جدا حبيبي يا باشا. شكرا ليك. شكرا لكل متابعي اليوم السابع، كان معكم مصطفى جابر.